السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ودوزتوا العيد باحسن صحة وخرجت لكم دواتكم زوينة. الفيديو ديال اليوم فيه 3 ايام غيعجبكم بزاف، ما تنساوش ديروا like و commentaire ونتلاقاو. واحد، جوج، ثلاثة، اندومي. عندك 9 دقائق وغيعمر التليفون. العار. المهم شي كيضرب الشوا وشي كيضرب الكبده، حنا كنضرب. مالك الشوا كاع عليك؟ وما نبدا نقاد دابا القطبان ديالنا بالدجاج باش نشويو في الشوايه. فخر شو الملحة هنا والله. كما كتشوفوا في هذه الاثناء. ما لا، ما جيش مع الحال. كنديروها حنا. ما كتسولش بزاف، ما كتسولش بزاف. طلع لي كاين غير بالغاز. tension. شو قلت لها؟ دير لي شوية الملحة، شوية الملحة، طلع لي ال tension. انا اللي بغى يشرب فيها الملحة اصلا. سوسن. شي عايشه في اليابان ولا في الشينوا؟ علاش ما كيتركوش بحال هكا؟ رانا نعمر لك. ما كديروا هكا. هذا خلاها تعمر راسها هو. خلاها تعمر، تتعلم. خلينا نتعلموا، انا يلا عارفه هاد الحركة. ديري حركة. باش يتشدوا مزيان كان ديري معاه واحد شوية ديال الشحمه ديال الكلوه، غير لا، ما يطيبوا معاه. بغيتش. لا، ما لا، هي باغا الشحمه. اه المعقول، سمعتي؟ شنو المهم؟ باش يجيو رطبين. جو بنان. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. شكون اللي ياكل معايا هنايا؟ بوحدك اختي. ما انت يا مصطفى. جوج. راه كيلو تما. أنا نديرو لكم ستة. ضروري تذوق عاوتاني. ياك باغا حبيبي. يوسف في الدجاج. ياك حبيبي، ياك. نوض يا حبيبي، نوض. جميلة، انا سماكه. أنا دجاجة، دجاجة. يا مي ما غادي دير لينا دابا قطوبة قطبان. هاري خلصي. اه يا حليمة حكت حداكي فيا أنا. هي مال بغا طيب لك فابور، هاري الفلوس. انت اللي جاية انا غادي نهزو، لا غنعاون، لا غتعاونيني شي نعاون راسي راسي. أنا نشوفو واش طيب، نديرو dégustation. بسم الله. واعرين. لا تصحى. كولي، ما حارين ما والو، وخذ يا امي. قطيبات ديال ميمة هائلين والتسبيله ديال ماما. ها درت لكم الربيع وكل شيء. بسم الله. وشوية زيت العود. صافي ماشي. شي هادو والله تحسن من الكبده وحسن من القلب. هاك يا اختي، هاك عطيها. حسن من الحولي كله. نعم، تبغي الحاجة خوتي وجي خذيها. انت كتدوي عند كتشوفها مضاربة دايرة، ما كتصبغ غالبا ما كتختاكي لما كتخشي وتعاود تخشي. لا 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 لا، بالسلامه. والله ما سمعتش باغا بالضبط. هي مركزه مع قطبان. خصوصي مع القطبان والاخر اللي هز قطيب هو ما كان قلبو كبده. سبيله. واحد القصة ملكية جالسين فيها دابا. ملكيه. انا اللي صوبتها واعرة. ملكيه، حشميش. نعم. حشميش. جالسة في طحطح وحيها. الرياحه en face معاها. يلا شتي الملكية فين وصلتي؟ رجليك من فوق الى امي. سير العواد كون كان قاع. لا ما فيهاش. خاصنا عود واحد. مازال قالتي فيها الدم، قالت لا. سمعتي خديجة؟ ها؟ خاصنا كون جوج عواد بحال هكا يكملوا. ما عندناش لا. دابا بغيت ناكل عيسى نشف هاد الماء اللي كاين هنا حتى صيحنا السطح كبيرة. ماما اللي مقطعاه. انا اللي مقطعه ديالي، انا اللي قلت لك اللحمة، قلت قلنا ما كاع ما تقصوا عم الله كيف مقطع. هذا بنتي ديالك هذا، واش انت ندم معاك الحال حيت قطعتي كل اللحمة غليظة؟ ما شيطان ما يطيرش. اللعيبة هذه ابتكرتها انا حيت البوله الاخرى خسرت، هبطت هذه من الكوزينة وحيدت الراس ديال الاخر ودرت rallonge طويل. دابا انا غادي نزيد واحد الحيلة اخرى الا صدقات لي. صافي هاي الجلسة اللي قاديت، درت الضوا وتما جاو واعرين زعما تبارك الله عليا الذكاء الخارق. شمامه درتي الدواء. جاو واعرين. الله يتعافيك. ناري ناري جلسة، يا سلام الأضواء. جا زوين حالة، الله يعطيك الصحة. والله بصح حمادي دي أغنية دي. عارفه. شتي كتاكلي اللحم جنات دابا مابقاش ياع. انا ما كناكلش كتاكلوا اللحم مع الجماعة. ما كناكلش الكبده. زكريا زكريا حيد الاغنية صافي حماضت. انا غنمشي دابا. حماضت حماضت. هذا تصرف لا فهمتي معانا. واه فهمنا. واش بعد الزوده البارح عيطت بالشيء. دير دير ديك الاغنية. يلا باي. غنديرو حاجب. ندير لك والله الا الحب زوين. لا بلا حاجب عيطه حوزيه. صافي جي وحده شبات من الحكم هي سكو حلو. زعما راني انثى. I'm just a girl. انا نحل بغيت نحل. حلا ممكن انا نحل حتى نحل. سكتي. لا. فين هي الاخرى؟ فين هي الاخرى؟ فين هي الاخرى؟ بغيت مناظر. حليمة واحلى حليمة. جيب معاك مياسه مصطفى. هذيك حليمة لاله حليمة. اليوم الجنون يحيحوا علينا في الليل. ما نعسوش. يقول لا ما تنسوش ما تخليوني نعس. وقالت حنا مرة لكم نهار العيد ثاني عيد مالكم نتوما جنون. صافي اول حاجة دابا المهم هذا راه النهار الثالث. خديت 300 غرام ديال ال force، ال force العادي راني غربلته. هنايا 140 غرام ديال الزبدة. عندنا هنايا كاس لاروب ديال سنيده وبيضه في حرارة الكوزينة. صافي هنايا قلت لكم غادي اول حاجة ندير انا هاد les tartelettes ديال ماما رجعت كنتفرج فيهم قدام. المهم انا نخدم غير بالايد. غادي نزيد واحد الزبدة على هاد الدقيق بسم الله بحال هكا. شوف راه ما غلطتش بحال ريش بون ديك المرة، لا درت الميزان وحسبت بالغرام بالغرام. كاس لاروب ديال سنيده وعلى حسب الذوق عاوتاني. البيضة ما غاديش نخدموا بها دابا، نفركوا هادشي مزيان بحال هكا بسم الله. انا واخا هكا زعما على les tartelettes زعما مداصره عليهم، زعما قطعت لهم التصاره ديالهم ديال الخوف، قطعت عليهم شحال هادي من كنت باقا في مراكش. هكا مزيان. هما راه وجدوا قطيبات اخرين عاوتاني مع دابا العيد كتولي تفطر باللحم وتغدى باللحم ودير كاسكوت باللحم، ولا بغيتي تاكل اللحم خاصك دوزو مع اللحم. انا غنبقى نفركها هكا مزيان حتى تولي مرمله ونرجع معاها. بلا جينا ندير هادو يطيبو ونجي نتعشى. صافي شوفوا من بعد ما درتها انا غادي نزيد شوية ديال ال vanille. فين هو ال vanille؟ شوية. ولا عندكم نتوما ال sachet ديروا ال sachet الصاصيه. شي كانت ماما بغات ال vanille كون نوضاتكم باش تكبوا لها غير ال vanille بحال هكا. هنايا انا من بعد ما رممتها صافي انا حطيت هاد اللعيبة النظام زعما وداكشي. المهم انا غادي نحط هادشي هكا من بعد ما رممتو غير رممتو راه غير بقى لكم بحال هكا جاري. هذه المقادير مضبوطة زعما اول مرة في حياتي غندير شي حاجة مضبوطة زعما 140 هي 140 و 300 هي 300. انا نبقى واحله مع هاد الفراغ بحال هكا. شوفوا ملي كتجيو تجمعوها بحال هكا بايديكم كتجمع ليكم. النصيحة عندما ما ديروش بنصيحتي صراحة. صافي شوفوا انا راه جمع والله حتى جمعت راسي، عرفتكم ما تيقتونيش ولكن لا بصح. من بعد ما لو لبسها ديك التلوليبه دابا غادي نبدا نطلق فيها بحال هكا. انا راه مشيت كليت قطيباتي عاد جيت صافي بحال هكا. شوف تبارك الله وكتجي زوينة وكتجي بنينه بحال هكا. انا كما قلت لكم غنديرها وحده كبيرة صافي. كما قلت لكم غادي نطلقها بحال هكا مزيان. غندير وحده كبيرة ما غنديرش وحده صغيرة صافي باش ما نبقاش واحله معاها. راه فنه كتجي غزاله بحالكم بحال هكا بحال هكا بحال هكا. انا نحاول نجيبها زعما على شكل دواره باش نهزها ونحطها. ولا شاطوا ليا شي بقايا زعما الا شاطت ليا شي حاجة غنديرهم في المولات الصغار. المهم نتوما بقاو معايا. هانتي شوفي المهم كنشدها كندير ال moule كندير فيه الدقيق باش ما تلصقش ليا، وغادي نبدا نجمعها بحال هكا بشوية بشوية بشوية. مازال ال moule هاد المدلك صغيور ما عرفت فينا مال الاخرين. المهم انا غنحاول غير بشوية بشوية. الا كاع الا تقطعات ولا هذا ماشي مشكل زعما غنعاود نفرتتها ونكورها ونعاود نحطها بحال هكا. سيري ما غتفرتتش اسيري، دايرة بالفينو ياك. شنو هو الفينو؟ هو الدقيق الحرش. اييه. الصفرة. لصقت لي مع بعضياتها بصح. شو لصقت مع بعضياتها ماشي مشكل، انا غنعاودها صافي. من بعد ما حطيتها تعرفي ماما انت تصاوبي هادشي ليه؟ بصح والله. واخا كتفرجي فيا دابا. واخا كنتفرج فيك ما نعرفش. ساهله. ما كذبش عليك. انت ملي طيبة تشوفي المذاق ديالو شحال واعر. والله بنيتي ما بقيت نعرف نصاوب حاجة. صافي ما عندك ما ديري، اصلا كتاكليش. داك البطبوط بغيت نعجنو بطبوط زين. بطبوط واعر. خاصني نجي من نوض. خاص ضروري يكون معاك شي واحد. خاص شي حد يهز ليا من القصري ويحط ليا فوق الطابله. كنت بنعجن في هذا العيد ما بقيتش. ايوا صافي. كنت باغا داك الشوا. ها هو ياك حنا كنا درنا الشوا وانت كاع ما كليتيه. ما كناكلوش، كنديرو على الكوا اللي جاية. وما كي ضربي تماره وما تاكليش في الاخر ما على حالتك. مالي نديرو على قبلي. ديري على قبلك. لا. صافي شوفوا هاد الصغيورين خرجت لينا وحده كبيرة وربعه صغار، حتى حاجة ما ضاعت، حتى حاجة ما بقات. ها حاجة ما ضاعت، حتى حاجة. شراني حاضره امي. حاضره تبارك الله عليك. انا راه حويتك الله يبارك فيك. صافي ضروري كنثقبوهم باش ما يتنفخوش بحال هكا ويطلعوا في الفران. الفران انا راه درتو يسخن، غادي ديروا على 180 درجه لتحت والفوق بحال الطياب ديال صابلي بحال هكا. غنجي نثقبها كلها وحتى الجناب من راسي. حيدي من تم. علاش هكا تساوي في هذاك الشيء وانا نغسل شنو انا ساليت على الكيسان. ماشي بنيتي واخا انت كنغفلك كنلقاك مشيتي درتي شي حاجة ماشي عين. صافي شوفوا انا ساليت كما شفتوها، قاديت اللعيبة ديالي حطيتها هنايا زعما باش تكون هماويه. هنايا قطعت الخوخ بحال هكا، وهذوك الربعه اللي شاطو. هنايا غادي ناخذ نص لتر ديال الحليب، نص لتر ما فيهش اللي بقى نكذب عليكم. داكشي علاش غندير هذا كله حيت اصلا ما عامر زعما déjà موخوض منه. ثلاثة ديال المعالق ديال crème pâtissière. بسم الله، واحد جوج. ما غاديش نعمرها بزاف حيت الاخرين دوك الجوج اللي قبل عمرتهم بزاف. والسكر، ويلي كنت غنسى السكر سنيده، غيجي باسل حاسل ماسل. سنيده غنديرو منها سكوت، غنديرو منها 3 حتى ل4، وكيبقى على حسب الذوق ديالكم نتوما. فيها شوميشه اكثر من سنيده عواجينه، كثر من سنيده مسكينه. ايوا حيت مولفه بطياب. يلاه شو من الصباح وانا خدامه معاكم tranquille ياك. السوالف. دابا عندك شي مشكل مع شعري؟ oui عندي مشكل. شنو هو المشكل عندك مع شعري؟ انا كي غادي دير لنا الزغا في الماكلة ما تاكليش. انا غندير الرباح. المشكلة هادو ما نقدرش ندير الرباح. انا باك ماس كندير الماكلة خايبة باش ما ياكلوش معايا باش تحط. اي حنا عايقين، حنا غنبقاو ناكلو خايبة. صافي جبت مساعدة مبتدئة هاي ديك بحال هكا نزيدو عليها. جنات حلي لي عافاك هذيك البواطه جيبي ديال الزبدة هذيك، وعطيني جيبي لي معلقه جديدة بحال هكا. غادي نخلص. انت كانت غاده خفيفة خفيفة خفيفة، يلاه يلاه غفلت عليها وهي تقال. واش غديري ليها؟ اش عندك ما ديري ليها؟ غناخدو نزيدو معاها معلقه ديال الزبدة، نزيدو شوية صافي كنشكروك بحال هكا. وغادي نخلط مزيان. بسم الله. سمحي لي هنايا غادي نبدا. ويلي خصني بعدا نكمل الاخرين قبل ما تدير ماما. شوف ما سديوش عليا، انا غنكمل هادو. شوفوا كيفاش كتجي زوينة، كتجي واعرة. اسكت ماشي نقول انت ساكت دويت انا دويتي. لا هو سبحان الله كيدوي مع الناس. شحال زوينة كتجي واعرة. انا غادي ندخلها صراحة ما دهنتهاش بال nappage، نتوما الا كنتو تحطوها الناس دهنوها باش بان كتشهي كثر. صافي وهذاك الشيء اللي ما بقاش ليا حيت ما بقاتش ليا الشهديه درتو مشماش. قالت لك لاله شحال من مشماشه خديتي؟ انا خازناه باش ما نحصلو. ساعة قلبت لقيت هذا المشماش جابت امي. شنو؟ ياك البنات وزوين. شوف. حلوق شو كي داير، حطيت لي مخزنت. سا طاحت عليه وانا نديرو في tartelette. عجبني جاني حوالي مكسر حطو هنا. صافي شو كيجي واعر، غيجربوه على حسابي. حسابها على حسابها. يلا قولي لي ميمه كي جاتك؟ تبارك الله علينا وهايله وحلوتها كي دايرة. جات واعرة ميمه ياك؟ جات زوينة بنيتي وعمرني ما ذقتها ولا شفتك بحالها بحالها. بصح؟ والله يا بنيتي. مازال ديال ميمه راه حد ديال المشماش. الله يعطيك الصحة. بالصحة والراحة ميمه. زوينة الله يرضي عليك والله يحفظك. امين بصحة. ميمه راه عجبتها حماقت عليها. والله يا بنيتي لا زين. اه ما كاع. ها هي والله هادي. قاسح. يلا. ما خيتي ما خرج العقل. اييه والله لا زين، مع حنت ما عمرني شفت بحال هاد الحلوة. ما كان شي مرجاني قد ما تشريها. هادي تشريها. كنشريها حيت هي كتعجبني. كتابه في الدار. وهي راه حيت العكز ميمه. راك شتي شحال فيها ديال دخل الفران عجل جبد. وييه. كتمشي ولكن كتباع غالية. قلت لك كناخذها ب 500 تبع ريال. غالي تيجي فيها عرم تاع هذاك تبقاي تسوي فيها. فيها شوية تماز. فيها تماره. صافي هنايا ديال المشماش راه مشى الله يعطيك الفلاش، الصحة وهذه بنيتي، الله يعطيك الصحة. ديال الخوخ وهذه بصحة ميمه. الله يرضي عليك. ها هي شوفوها كيفاش كتجي واعرة. يا سلام يا سلام. ما تنساوش الا عجبتكم الوصفة ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم واخا فيه 3 ايام وتعطلت عليكم سمحوا لي، ديروا like commentaire و subscribe. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. سلامه.